إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو هذا غنهضر فيه على الفيضانات التي شهدتها المملكة مؤخرا جراء الأمطار الغزيرة التي هطلت، أمطار الخير. غنبداها بمصائب قوم عند قوم فوائد. الحمد لله الناس تضرات، وكاين بعض المناطق اللي استفدت، اللي كانت خاصها الشتا وجاتها الشتا نافعة، كما تنقولوا رب ضارة نافعة. ولكن الحاجة اللي ما عجبتنيش هما هاد الفيديو هذا خصوص موجه للناس ديال القصر الكبير، ديال القصر الكبير، موجه بخصوص الناس ديال أصيلة، مدينة أصيلة، مدينة المجاورة القصر الكبير والعرائش. الناس اللي مشاو عندهم تيتشكاو. نهضروا شوية باللغة العامية باش كلشي يفهم. تصوروا خوتي اخواتي، الكرا وصلت ل 500 درهم في الليلة. اللهم هذا منكر. هادو مما اطلق عليهم بتجار الازمات. هاد الناس تيغتنموا الفرص، راه حشومه وعار. واش اللي عنده 500 درهم في الليلة غيجي عندك؟ راه يمشي يقبط اوطيل، لوطيل راه ديال 200 150 درهم، راه فيه الدو سخون. حشومه وعار. خوتكم جاو عندكم باش تصادفوهم، وليتو تقول لهم. انا بقى فيا واحد الشاب 5 ايام، هادي والبارح شفت انا هاد الفيديو، 5 ايام وهو جا غير بحوايجو ديال اللبس وفازق فازق بالامطار، وما لاقي لا فين يمشي لا ما عنده لا فلوس لا والو. هاد الناس ديال أصيلة تنقول لهم من هاد المنبر: نتوما لا تمتون للأصول المغاربية بصلة، لأن المغاربة معروفين في العالم، المغاربة معروفين فيما مشيتي في العالم، يقول لك المغاربة كرماء، حنا معروفين بالكرم. حشومة، وفي ظل هاد الأزمة هذه الناس محتاجة، تم إجلاؤهم من منازلهم وجاو عندكم، تتوصلوا لهم نتوما كرا حتى 500 درهم، بادي من 250 درهم. السيد قال لك 250 درهم تيكري لك بيت تيقطر، هي وما هي حتى 500 درهم في الليلة. حشومه وعار، حشومه عليكم وعار عليكم. راه المغاربة معروفين بالكرم، المغاربة راه بكري، راه عاد دابا ما بقاتش النية كما تنقولوا، وما بكري راه كان ها عابر سبيل تيدوز تيدق في دار تيقول لهم بغيت ضيف الله، تيدخلوه تيوكلوه تيشربوه تينعسوه حتى تيحل الله وتيمشي في حالاته. وما نتوما الناس الفيضانات، وكيما قال واحد من الساكنة ديال القصر الكبير واحد التصريح ديالو، قال لهم راه تدور، راه اليوم غدا، اليوم علي، اليوم عليك، اليوم عليا غدا عليك، راه ما تعرفش شنو جايبه الوقت. جاو عندكم وانتم تقريبا جيران، راه شنو شحال بعيدة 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 اصيلة على القصر الكبير، وجاو عندكم بديتو تطلبوا لهم الكرا بمبالغ باهظه. فين داخل هو 5 étoiles تقولوا انت 500 درهم الليلة؟ ماشي حشومه وماشي عار؟ ولكن من هذا المنبر انا تنوجه نداء للسلطات المحلية ديال مدينة أصيلة، تضرب بيد من حديد على كل من سولت له نفسه أنه يدير هذه الإجراءات هذه. خاص السلطات تتدخل. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، عندنا ملك، وعندنا ملك تنفتخروا به، اللي هو اللي عطى التعليمات ديالو السامية وقال لهم حتى واحد ما نبغي يموت، حتى روح ما تطيح في جراء الفيضانات. والقوات كاملة مشكورة من هذا المنبر، بما فيها السلطات المحلية، الأمن الوطني، الدرك الملكي، القوات المساعدة، الوقاية المدنية، كلشي مجند، عاد المتطوعين. من هذا المنبر تنذكر ذاك مول jet ski القنيطري اللي جا متبرع، ناس تنعرفهم بزاف، كاين اللي عنده وسائل النقل ديالو تيخلص ال carburant المازوت كلشي من عنده وينقل الناس. هادو ناس متطوعين، à part السلطات المعنية بالامر اللي عطى سيدنا الله يخليه لينا من هذا المنبر الاوامر ديالو السامية باش حتى واحد ما يوقع له شي مشكل، ما تكونش خسائر مادية او خسائر بشرية ما تكونش. والناس راه متجنده، الحمد لله، تطير خدام، كلشي خدام. انتوما جاو عندكم الناس ربما يجلسوا عندكم يومين او 3 ايام او 4 ايام، تيدير الله الفرج. وعلى حساب المديرية ديال الارصاد الجوية راه الحمد لله هاد الاسبوع غادي تبقى تنخفض وغادي يطلع درجه الحرارة وغادي يستقر الجو. مالكم اخوتي؟ ها واش بقات في الحج والعمرة؟ لا لا، راه هذا هو الاسلام، هذا هو الاسلام، هذا هو الخير، هذا هو البر، هذه هي الجنة. باش انت واحد منكوب جاي باش يدخل عندك تقول له 500 درهم، 400 درهم، 300 درهم باش تبات في الليلة. هاد السلطات المحلية، انا ما كملتش الهضرة ديالي، السلطات المحلية ديال مدينة اصيلة تدخل في الفور وتشد اي عائلة وتحطها في واحد الدار، واللي بغى ديك الساعة يهضر يهضر الى ان يفرج الله سبحانه وتعالى. او 500 درهم، هذا اللي عنده 500 درهم و400 درهم و300 درهم كيما تقول في الليلة، راه يمشي يقبط اوطيل، يشد لوطيل، راه ما غيجيش لعندك انت وما يحاشيهكش كاع في خطره. الناس ديال اصيلة اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. وتنتذكر من هذا المنبر، تنتذكر قوله او الفيديو ديال الدكتور اللي تنحترمو بزاف، الدكتور وجيه، اللي قال غادي تكون هاد العام، هاد السنة، هضر على هاد السنة، أمطار غزيرة، الشتا كتيرة بزاف، وقال لهم هذا راه ماشي علم الغيب، ولكن هادشي راه مذكور، هادشي راه مذكور. قال لهم فعوض الله ما يعطي الشتاء، هو اللي فسر لينا، وحتى انا من هذا المنبر ما كنتش عارف الفرق ما بين الشتاء والمطر، فسر لينا الفرق ما بين الشتاء والمطر. قال لهم فوض الله سبحانه وتعالى ما يعطي ديك الشتاء متفرقة شوية بشوية، تيعطيها في دقه واحدة وتيكون الهلاك. فوقاش هادشي؟ منين قال لهم حنا تنعواجو. ساكنة ديال مدينة اصيلة، اتقوا الله مرة اخرى، مرة اخرى تنقول لكم اتقوا الله، اتقوا الله وديروا الخير، ديروا الخير. الناس راه منكوبه، راه عيب وعار تقول له انت تاع الفلوس كاع، ما تطلبوش الفلوس. كاين اللي سمح في الاوراق ديالو الشخصية، سمح فيها، ما عندوش كيفاش يدخل يجبدها، وجاي عندك انت تقول له اعطيني فلوس باش تبات. ناس عندها اطفال رضع، كاين ناس كبار مسنين، كاين ناس عندهم امراض مزمنة، وما بزاف ما يتقال في هذا الميدان هذا، تخليه بايس برا. حشومه وعار عليكم من هذا المنبر، حشومه وعار عليكم. الناس ديال الشمال انا تنعرفهم كرماء، بما فيهم ناس القصر الكبير، نبداو من القصر الكبير، العرائش، طنجة، تطوان والنواحي ديالو، ناس كرماء. والمغرب كله معروف بالكرم، كل المغاربة معروفين في العالم بالكرم ديالهم. ما نزيدش نطول عليكم اخوتي اخواتي، انا راه ما عجبنيش الحال، وتنقولها لكم خليونا من تجار الازمات. نتوما راه صنعتكم انا بتجار الازمات كما قال واحد الدكتور، ماشي مصائب قوم عند قوم فوائد، ما تغتنموش الفرصة، وخص السلطات المحلية تحسن في هذا الامر. اخواني اخواتي ما نطولش عليكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله. الى ذلك الحين استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.